القرآنيين هن جماعة مميزين بالدين الإسلامي، وميزتهم أنه بيعترفوا أنه هناك حقا مشاكل في الدين، خاصة مشاكل أخلاقية، ولكن برأيهم هذه المشاكل لا تأتي من القرآن، وإنما تأتي من سوء فهم القرآن. وسوء فهم القرآن لا يأتي من القرآن نفسه أو من الرسول، وإنما يأتي من بشر عدا الرسول اللي كتبوا كتب عدا القرآن، أو ما يسمى بالتراث الإسلامي، بيشمل السنة والأحاديث والروايات. لهيك إنهم ما بيعتمدوا على التراث الإسلامي لتفسير الدين، وإنما بيعتمدوا على القرآن فقط، لهيك بيسموا نفسهم قرآنيين. الحقيقة أن القرآن هو المصدر الأول والأساسي للمشاكل في الإسلام، ولعنة القرآنيين هو القرآن نفسه. واليوم رح أحاول أوضح لكم ليش. خلونا نبلش. القرآنيين بيشوفوا أن الأشياء التي تبدو لا أخلاقية في القرآن مثل العبودية، إهانة المرأة، زواج الأطفال، قتل الكفار، أحكام غريبة مثل قطع يد السارق وإلى آخره، هي المشاكل يمكن حلها بكل سهولة لما بنفهم المعنى الحقيقي تبع هي الآيات. على سبيل المثال العبودية، بنظرهم القرآن ما في عبودية، لأنه كلمة عبودية أو امتلاك البشر مو مكتوبة بشكل مباشر بالقرآن. فعندنا كلمات مثل ملك اليمين والإيماء، لكن ولا مرة القرآن كتب بشكل مباشر أنه ملك اليمين معناها عبد أو مملوك. لهيك يجب أن يكون هناك معنى آخر لهذه الكلمات، ومن أشهر القرآنيين اللي فسروا هذا المعنى كان الدكتور محمد الشحرور. ملك اليمين هو وصف للمملوك أو أم للمالك؟ وصف لإنسان يملك شيء وإنسان آخر عنده قدرة يعطيه إجرة. يعني يعطيك مثال، أنا موظف عند الدولة، أنا ملك يمين الدولة اللي عندي 8 ساعات عمل بخبرتي، وهي عندها بيمينها عندها إمكانية تعطيني إجرة، فأنا ملك يمين الدولة 8 ساعات كل يوم. فبنظرهم كل مرة مذكورة كلمة ملك اليمين في القرآن هي لا تعني عبيد أو عبودية، وإنما تعني نوع من أنواع الاتفاقات الاجتماعية المقبولة أخلاقيا، وهيك بتكون انحلت المشكلة. وكلمة ملك اليمين في القرآن لا تعني عبد أو عبودية، صح؟ غلط، لأنه للأسف في آية في القرآن تشرح بشكل مباشر معنى كلمة ملك اليمين، وبتوصفهم أنهن عبيد عند بشر آخرين خاصة المسلمين. ملك اليمين هن عبيد عند المسلمين. إذا بتقروا الآيات اللي قبلها بتشوفوا الإله من هون عم بيشرح قديش هو عنده ملك وقديش هو شغلة كبيرة، أشياء ما لها علاقة بالانسكيورتيز أبدا. بنصل للآية اللي بتقول ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم. الله هون عم بيقول أنا ربكم أنتم عبادي، ما لازم أنتم تشاركوني بالملك لأنه أنتم أدنى مني، أنتم عبيد عندي وأنا الإله تبعكم، وأنا ما عندي شريك بالملك. والمثل حتى أوضح لكم من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم. فهل أنتم بترضوا تشاركوا ملك اليمين تبعكم بممتلكاتكم؟ أكيد لا. فمثل ما أنتم عبيد عندي ما لازم تشاركوني، هن عبيد عنكم وما لازم يشاركوكم. فواضح من هاي الآية إنه ملك اليمين في القرآن معناه عبيد، معناه عبودية. ولاحظوا كيف ما طلعنا خارج القرآن لحتى نعرف إنه ملك اليمين تعني العبيد، المعنى موجود بقلب القرآن نفسه. ولكن وللأسف المصيبة أعظم من هيك. الموضوع لا يقتصر على العبودية فقط، إنه هن بشر فينا نمتلكهم وفينا نبيعهم ونشتريهم نتعامل فيهم أو نشغلهم عنا ببلاش. الموضوع أسوأ من هيك بكتير. هلأ بعد ما عرفنا بناء على كلام القرآن شو يعني ملك اليمين، حقرأ لكم شوية آيات وأنتوا أعطوني رأيكم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. يعني ملك اليمين هذا مصطلح عقد ليس تراضي. حصرا على الرق، هو عقد بين أحرار، وهو حادث مع الوحي، وهو اللي بيسموه بالنسبة للجنس هو الزواج المدني، عقد بين الرجل والامرأة أحرار. لاحظوا أنه بالآية في فرق بين أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم، يعني الرجل المسلم بحق له يكون عنده زوجات وأيضا ملكات يمين. والآية عن شو بتتكلم؟ عن حفظ الفروج، أنه ما يمارس الجنس إلا مع زوجاته أو ما ملكت أيمانه، يعني ممارسة الجنس مع العبيد. آية ثانية هي للرسول: يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك. ولاحظوا أنه مرة ثانية سياق الآية جنسي، عم يتكلم عن علاقة زوجية، علاقة جنسية بين رجل ومرأة. فالرسول بيحق له مثل المسلمين النسوان اللي هو تزوجهم، وبنفس الوقت ما ملكت أيمانه مما أفاء الله عليه. الفيء يعني الغنيمة، يعني اللي اغتنموا من الحروب. النسوان اللي عم بيجوا غنيمة هدول بحق له يمارس الجنس معهم الرسول. وآيات تانية كتير بالقرآن مذكور فيها ملك اليمين.
فهلا من بعد ما ضرب الله لنا مثلا وشرح لنا انه ملك اليمين تعني عبيد، ورينا هدول الآيات اللي بتحلل للرجل المسلم انه يمارس الجنس مع العبيد خارج اطار العلاقة الزوجية لانه ازواجهم او ما ملكت ايمانهم، في فرق واضح بين الاثنين. منشوف انه من دون ما نطلع خارج القرآن، من دون ما نروح على التراث الاسلامي نقرا الفقه، او من دون ما نقرا احاديث او تفاسير حتى، من القرآن فقط قدرنا نستخرج تحليل العبودية، امتلاك البشر كعبيد وممارسة الجنس مع العبيد، بالأحرى اغتصاب العبيد. فإخوتي القرآنيين، ادعاءكم أن المشاكل الأخلاقية ليست موجودة في القرآن وإنما موجودة في التراث خارج القرآن، هذا ادعاء باطل، ادعاء لا يستقيم. والأوضح أنه حضرتكم ما بتفسروا القرآن لتصلوا لمعناه الحقيقي، أنتم بتفسروا القرآن لتخدروا معناه الحقيقي. بصراحة ما بلومكم، مستوعب ليش عم تتهربوا من هاي المشاكل الأخلاقية، لكن حابب أوضح لكم أن المشاكل الأخلاقية في الإسلام لا مهرب منها. الأخوة القرآنيين بيستعملوا آلية للتفسير تسمى التفسير بالعقل على النقل، بمعنى أنه مو مهم النصوص الدينية شو بتقول، القرآن لا يفسر بالنصوص الدينية وإما يفسر بالعقل، نقرأ الآية ونفسرها عقليا، النصوص غير مهمة. هي الآلية تعتبر معاكسة لآلية أهل السنة التي تسمى بالعكس، النقل على العقل، بمعنى أنه مو مهم الواقع شو بيقول أو العقل شو بيقول، إذا النصوص بتشرع شيء معين حتى ولو هو مضر أو غير أخلاقي مو مهم، لأنه النص أهم من العقل. وهذا الشيء بيوصلهم أحيانا يقولوا شغلات مثل ليس هناك دليل في العقل المحض يقول إن الرق جريمة أو إن الرق قبيح. أي قصة طويلة بنحكي فيها بعدين. مهم إخوة القرآنيين بيستعملوا آلية العقل على النقل، اللي هي يبدو إنه شيء جيد، لما بنسمعها بنحس إنه فعلا شغله واحد بيستعمل عقله شغلة حلوة كتير، ولكن للأسف الآلية لا تعمل، لأنه القرآن بحد ذاته لا يمكن تفسيره بالعقل. أغلب ما موجود بالقرآن هو أصلا منافي للعقل من أساسه، ومنلاقي حالنا بأماكن كتير لحتى نفسر آية معينة عقليا نحن مجبورين إما نتجاهل العقل أو نغير معنى الآية بحد ذاته. الشيء اللي عم نقراه منبدله منجيب له معنى مغاير لحتى نحاول نصل لتفسير عقلي. على سبيل المثال التفسير القرآني العقلاني الشهير يقنع ملايين المسلمين هو تفسير آية حد السرقة أو قطع يد السارق. الادعاء القرآني أنه لا يوجد هناك قطع يد السارق في القرآن، لكن الآية بكل وضوح بتقول: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله طبعا عزيز حكيم. الحكم اللي بالآية واضح ولا يستوجب تفسير، لا يحتمل تفسير أصلا، ولكن هن مجبورين يفسروه لأنه عمل غير أخلاقي. والتفسير اللي وصلوا له بالنهاية وصل لمرحلة أنه الإله نفسه تشوهت صورته، بس المهم عم نحاول نحمي القرآن. تفسير على الشكل الآتي: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. قطع تختلف عن بتك، قطع ليس لها علاقة مع كلمة بتك. سرق تختلف عن كلمة السارق، لكن أهم شيء كلمة الأيدي. الأيدي بمعنى القوة والسيطرة ووسائل التحكم. الله ما قال والسارق فاقطعوا يديهما، أيديهما اقطع أي وسيلة يستخدمها للسرقة. لذلك رجاء يعني لنكن حضاريين ولنكن منطقيين. اسمحوا لي اشرح لكم شو الشغلات اللي لازم تتقبلوها عقلانيا لحتى تقولوا انه هذا التفسير منطقي. بداية خالق الكون بكتابه الأخير والأهم كتب انه السارق والسارقة بتنقطع ايدهم جزاء، لكن ما كان هذا قصده، كان بيقصد شغلة تانية كليا. وهذا الإله كلي المعرفة ما كان عرفان ان البشر رح يفهموا الآية غلط. من بعدها هذا الإله كلي الرحمة والعدل بالمناسبة جلس 1500 سنة عم يتفرج على المسلمين عم بيقطعوا يد السارق ظلما، وما عم بيلاقي طريقة ليحل هاي المشكلة. هذا الإله كل هال 1500 سنة جالس عم يتفرج، ما عرف شلون بده يحل هاي المصيبة. فشو الحل كان لهذا الكيان القادر على كل شيء؟ انتظر 2023 لحتى الدكتور علي منصور كيالي عمل قناة على اليوتيوب ليشرح لنا أنه القطع لا تعني القطع، واليد بالمناسبة لا تعني اليد. هي الأشياء لازم نتقبلها عقليا إذا قلنا أن هذا الرجل فعلا وجد المعنى الحقيقي لتلك الآية. So good luck with that. رجاء لنكن حضاريين ولنكن منطقيين. آلية التفسير تبعهم ليس لها علاقة بالعقل ولا المنطق، الآلية لها علاقة بالعاطفة. هن بيفسروا بالعواطف، هن عاطفيا غير قادرين على تقبل أن هي الأشياء البشعة منسوبة لدين أو إله أو رسول. هن ما بيقدروا بشكل واقعي يثبتوا أن هي الأشياء غير موجودة، لكن بشكل عاطفي بيتمنوا عدم وجودها.
لهيك آلية التفسير الحقيقية تبعهم هي العاطفة على العقل وعلى النقل. الحريات افلام هندي طبعا اكيد ربنا مش فاتحها هناك في اوتيل، عيب الكلام هذا. ممكن حدا يقول طيب يا أخي وين المشكلة بالتفسير العاطفي؟ عمال لي أحسن من التفسير النقلي. والحقيقة إنه في مشكلة، لأن التفسير العاطفي اتضح إنه ما بيوصلنا دائما لاتخاذ قرارات الأخلاقية. في كتير مسلمين ضمنيا بيعترضوا أخلاقيا مع شو الموجود بالقرآن، لكن مستعدين مو بس يتقبلوا، مستعدين يطبقوه بنفسهم بسبب الخوف اللي هو أيضا نوع من أنواع العاطفة. خايفين من إله رحيم حضر لهم فرن أزلي إذا ما بيطبقوا أحكام القرآن بغض النظر إن شايفينها أخلاقية ولا غير أخلاقية. فهون في عنا شخص مو مستعد يتقبل أشياء غير أخلاقية بالقرآن لأنه عاطفته عم تسمح له، وفي عنا شخص بيقول لك أنا ما عندي اهتمام أبدا أنت شو شايفه مقبول أو غير مقبول، أنا خايف من جهنم. وهذا الشيء اللي بيفسر ليش بالحوارات او المناظرات بين القرآنيين واهل السنه بنشوف القرآنيين دائما عم بيقولوا انت شلون ترضى الهك يكون كذا، انت شلون ترضى رسولك يغتصب اطفال او يلحق نسوان بالشارع ويقول لها هبي نفسك لي. انا ما برضى اخلاقيا يكون هذا الشيء منسوب لديني. الطرف الاخر بنشوف دائما انه ما عنده اهتمام انت شو بتشوف مقبول او غير مقبول اخلاقيا، مهم النص حتى ولو ضمنيا هو بيتفق معك، مو مهم النص مكتوب كذا وانا خايف من نار جهنم. ومرة تانية هذا يفسر ليش إنسان عاقل بالوقت تبعنا ممكن يقول شغلة مثل ليس هناك دليل في العقل المحض يقول إن الرق جريمة. هذا الشيء اللي بيعطي الأخوة القرآنيين شعور بالعلو الأخلاقي على أهل السنة وجماعات أخرى في الإسلام، بحسوا حالهم أفضل منهم أخلاقيا. ولكن بالحقيقة الشيء اللي مو منتبهين عليه إنه برفضكم للأشياء البشعة بدينكم أنتوا أخلاقيا أفضل من كاتب القرآن نفسه. انتوا عم تحاولوا تطوروا دينكم وتحولوه لشيء جميل يمكن تقبله، وشايفين انه المشكلة هي من التراث والحل هو القرآن. مثل ما قلت ببداية الفيديو، لعنة القرآنيين هو القرآن نفسه، وتعلقكم بالقرآن ما عم يمنعكم فقط من تطوير الدين، كمان عم يمنعكم من إيقاف المصائب التي تحصل باسم الدين. الشيء الوحيد اللي فيكم تعملوه انه بعد ما تصير مصيبة باسم الدين تطلعوا وتحاولوا تقنعوا العالم انه هذه المصيبة ليس لها علاقة بالاسلام. انا صدقا اعتقد انه نيتكم طيبة، لكن اللي انتم مو شايفينه انه الآلية اللي عم تستعملوها لإصلاح دينكم هي آلية مكسورة لا تصلح اي شيء. لما تكون آيات القرآن بحاجة تغيير وتبديل وترقيع لكي تبدو نوعا ما أخلاقية، هذا الشيء بيفسر انه القرآن نفسه لا يمكن اذا ان يكون هو مصدر الأخلاق، وأيضا يفسر أن الأخلاق لها مصدر آخر. وإذا بتفكروا فيها، محاولتكم لحماية الله من إهانات التراث هي إهانة بحد ذاتها، لأنها تفترض أن هذا الإله بحاجة حماية، وإن كان هذا الإله فعلا موجود لا أعتقد أنه سيعجب بذلك. إخوتي القرآنيين، من كل قلبي بتمنى أنكم تحبوا بقلبكم بس تفكروا بعقلكم. بيس.